عليكم. حكايتك حكاية ولات لكم، مازلنا نخيروا في les meilleures blagues اللي حكيتوهم انتم في وهران، حكيتوهم لنا في تلمسان، حكيتوهم لنا في Alger، في عنابه، partout في الجزائر. هديه كاع ليكم وعلى جالكم باش تضحكوا شوية وتنحوا على خاطركم. تبعونا. هذا حكى لنا نكتة. خطرة وقت واحد زادوا حنان هما للزوج متزوجين، زاد عندهم واحد tellement اللي حنا نصدقوه هذا ما كان. قال لك واحد نقص بال troisième قال على الله يقعد حي، قعد حي. والزوج قال نقص بال deuxième قال على الله قعد حي، قعد حي. واحد نقص قبل العتبة قال بالك ان شاء الله الموت، مات. واحد حكى لنا نكتة ضحكنا. نعرفش نحكي يا اخو، نعرف نلعب بالون. تعرف تلعب ballon بر؟ ballon. لحق له بالون. حكايتك حكاية وما عندها نهاية. كاين نملة كان مزوجها الفيل، كانت ما تشتيش ما تبغوش يا اخي. ايا كي توفى هذاك الفيل جاوها صحاباتها يعزوا فيها، كي لقاوها تبكي. قالوا لها، قالت لها صاحبتها على normalement راكي فرحانة تهنيتي منه، قالت لها انا مانيش نبكي عليه، راني نبكي على الفيلة اللي راها في كرشي. قال لك واحد الخطرة واحد زوج كباش، واحد سقسى الاخر قال له يا خويا زوج عياد جازوا عليك، واحد ما ذبحك، قال له خاطر شي كتبت شهادة الميلاد تاعي حمار. حكايتك حكاية. صح كونا حكاية مقبل، صح ضحكنا شوية، بصح واحد السيد حكى لي حكاية fort بزاف، تبعوا معايا. حبيبي احكي لنا. لا لا هادية normal، ما ماشي حاجة في تجوز في التلفزيون برك. هيا وحده صغيرة برك يا خو، هيا شعرك عرفت تصبغو ياك، وحكاية ما عرفتش تحكي. واش حبيبنا كش ما تحكي لنا؟ ما نعرفش نحكي يا خو. واش تعرف دار؟ boxeur هكذا. وشنو؟ boxer. راكم متعامة زعما. خلاص c'est bon امنتك. كاين ثلاثة كانوا يمشوا كيما هاك يا اخي. كيفاش كيما هاك؟ حنا انا حابسين كيما هاك. يا اخي قالوا شكون الشرير فيهم؟ الشرير فيهم يا اخي. الاول شاف جوز كيما هاك فايته، ومن بعد الاول كسل كراعو كيما هاك وتقلبت العزوج. الزاوج قال لهم انا شرير فيكم، قضب العزوج تم يضرب فيها يضرب فيها يضرب فيها ما خلالاش. يا اخي الثالث قالوا له انت واش دير؟ قال لهم تعرفوا هذه العجوز اللي ضربتوها ودرتوا لها شكون هي؟ قالوا له شكون؟ قال لهم هذيك امها. واحد حابس ضربت زنزلة في ديك البلاد، بلاد كاع طاحت، غير داروا اللي بقات، ايوا هدمها، قالوا لا علاه، قال لهم بيحصلوها فيها. قال لك خطره شيبانيه عورة، بنادم تشوفه زوج، والطبيب ثاني عور، بنادم يشوفه زوج. هذيك الشيبانيه دخلت عند الطبيب قال لها الحاجة يدخلوا بالواحد ماشي بالزوج، قالت لها حدي ماني جاية عندك، راني جاية عند صاحبك. وكاين ناس في حكايتك حكاية اللي درنا لهم des pièges، كما قلنا لهم العيد الكبير يطيح في رمضان، كاين اللي قلنا لهم اليوم العالمي تاع l'appel masqué، كاين اللي عطينا لهم الغاز ما كاش كاع منهم. المهم هاد الناس ما زعفوش علينا ونقولوا لهم يعطيكم الصحة ونسلموا عليهم. شحال عندك انت من حكاية؟ 4. وانت شحال؟ عندي 2. وانت شحال عندك؟ 4. وانت؟ 2. شحال عندك من حكاية؟ 4. 2. صح. عباك بلي اليوم هو يصادف اليوم العالمي تاع الديوبا الذئاب. ها انت دوكا ديوبا هكذا كامل يشوفوا فيك، واش تقول لهم؟ ما تقربوش برك. كاين واحد الخطرة راجل قرب العيد هكايا، دخل جاب المرتو كبيش صغيور خريف، دخلت هكا مرتو قالت له بوش شقيت على خريف. صح العيد الكبير ولا العيد الصغير؟ العيد الصغير. الصغير؟ العيد وخلاص هكا un événement. اما عيد اللي يديروا فيه الكبش. عيد كبير normalement. حكايتك حكاية. صح انا نعطي لك لغز. صح قال لك واحد النهار كانت في ريجيدار، كانت رايحة للبحر، كي راحت للبحر كانت تعوم هكذا، ومن بعد جات جايزة عليها طروطوار، كان طروطوار ثاني كان يعوم، ومن بعد كي خرجوا راحوا كلاو بيتزا، فهمتي؟ كلاو بيتزا، شحال محبة كلاو؟ ماليش هادي ما لقيتهاش، خمي ملاح. ما على باليش. Guten Morgen, wie geht's aber schon Druse? Und fights aber hin Aschenreder. Das ist nicht in meine Frau. Vielleicht fluchen. Ich heb meine Frauen weiß Aschendu, das ist nicht in ليخن فيخن تيخن. واسمو هذا؟ هذا يقول هو داب. صح واسمو الاسم دابا ما سميتوش. احكي لي حكاية وحكايتك حكاية، احكي لي حكاية وحكايتك حكاية. ليه كيطيح زعما المولود في رمضان العام الجاي؟ حاجة باينة bien sûr. تسمى انت تقول المحارق في رمضان. حاجة باينة كلشي. وعلى بالك منا على عام ان شاء الله راح يطيح العيد الكبير ثاني يطيح في رمضان. حاجة باينة ان شاء الله. ميرسي. نعطيه كيلو بلاك؟ بصح اللي يكون عندي نعطيه بغي هكا نعطيه. انت كتبيع يقول لك اعطيني كيلو تاع les plaques. ما عنديش les plaques، انا روحي ما نبيعش les plaques. تما تردوا هكذا ال client. si ما نجمش نبيع له كيما les plaques غير هكا، خاطر بروحي انا مانيش نبيع les plaques، انا نبيع السلعة. بالك بلي اليوم رانا في journée internationale تاع les appels masqués، عباك بها. عاد كنت زعما واش تقدري تقولي هنايا على les appels masqués؟ حكايتك حكاية. si متزوج مع واحدة بوليسيه، من بعد قال لهم البوليسيه ذا غمو قاعدة معاها مربيات ثم، من بعد قال لها صار كبرت في عيني. قال لك واحد فاقل لقى 1000 franc في الزقاق، ومن بعد رفدها كيما هاك وقال انا واش ندير بها هذوك هذه 1000 franc، قال لي ندخل بها القهوة يروح بها البيوس، ومن بعد قهوة 2000 franc. دوكا رانا في البحر هكذا، طاح اليوم مع اليوم العالمي تاع les parasols، عباك بها اليوم parasols. اليوم العالمي تاع les parasols. ها تما واش تقدر انت تقول les parasols دوكا على اليوم العالمي ديالو؟ نقول على les parasols bien، وعلاه bien parce que يحميو الانسان من اشعه الشمس. عباك بلي العام الجاي المولود ان شاء الله هو حيطيح في رمضان. ان شاء الله ان شاء الله. مليح كي يطيح المولود في رمضان المحارق. plaisir مليح مليح. حارق في الليل نجوزوها ان شاء الله ومرحبا بكم لعندنا.